السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم سيدو من قناة سيدو تي زاد، واليوم جيناكم بمقطع جديد وحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت في سيرفر هاي بيكسل. فيا شباب، اليوم درنا فيديو حق ماوس كيبورد ساوند، وراح يكون اسطوري ان شاء الله. ودرنا فيديو حق بيدورز وجلدناهم جلد وجلدونا وجلدناهم. فيا شباب اعذروني ان كان في جيم واحد ما كان عندي وقت. فيا شباب لا تنسونا باللايك، واعذروني 3 مرات اقول اعذروني على الصوت الخارجي حق الشرطة والى اخره والناس. فيب شباب، هنا وصلنا لنهاية المقدمة. فيب خليكم مع المقطع. جي